بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نبتدئ الثناء بحمدك، فأنت أهل الثناء والحمد، إذ أعدت علينا هذه الذكرى المباركة، ومسيرتنا تتواصل ونهضتنا تتجدد بفضل منك وعون في حركة دؤوبة، بقدر ما تأخذ من الماضي عبرها ومن التاريخ دروسها، فهي تتطلع إلى المستقبل بعزيمة وثبات، وبتماسك أبنائها ووحدتهم. أبناء عمان المخلصين، من أجل صون مكتسباتنا وما تحقق على هذه الأرض الطيبة من إنجازات نشهد لها جميعا، ومن أجل بناء مستقبل زاهر لأبنائنا الأوفياء في كل شبر من هذا الوطن، فإننا لن نتوانى عن بذل كل ما هو متاح لتحقيق ذلك، وإننا واثقون أنكم جميعا تدركون ما مررنا به من تحديات تعاملنا معها بحكمة وصبر، ومضينا قدما في تنفيذ خططنا وبرامجنا الاقتصادية والاجتماعية بتوفيق من الله سبحانه وتعالى، مسترشدين برؤية عمان 2040. فتحسن أداؤنا الاقتصادي والمالي، وبدأنا نكمل لكم ومعكم طريق النماء والازدهار.